سلام دبسي خاب سولو ميديا حقي ويما سولو ميديا فور تروز كلهم ساعتين تخاطلتين ابزلهم سلامت امان خورلكم نتمنى لو معلت الما ابز حلفه 3-4 معلتات بطعمي زحزن موت ناي تشارلي كيرك صباحله كريستيان حوي كل سبب كم زغدو كلنا نفلطينا مخنياتو حال غزي كمزي يغوان فيه نابنت حاونا ود ورقو أماوتو مسراخو ناي بحق حزينة مالت لكع خمزي تفلطو حوها سقاها لكع هم أونو نوح وان تي قواهي كوز الله يكالن مخنياتو مستي مسدوكو زنبرو فقري مسبعالت بيتو زنبرو فقري أبتي برقيد محمدو أبتقالسي زنبرو أستواتو بتعمي بزح سلازخونة نتوم مسوقت نايتوم كالوت يحواتي أقاليليو زي كونه جن أوش تغازات له بك أخي كي تفلتك تقوهي أوش تغاتو سلازي مستي موسيقى واحدهم كبصهلو نايب حكي لك همزي صوتو كويني تسمعني نوي حوان بتعمي قهي ولا حجون يحزن مالت كنت عينت قبزنا زلو تتصواتاي قم نقرنيا أبو زحت بخمقو عينت موت نايب حكي زحزني أبناي تشارل خا كان محجي عيفلطوني جن مسرعه بتعم حزينة صدقوا بس بعلت بيتو بس بيت سووا كلاي نتزا أمنلو أمنت بزعبا أب مزحف قدس زلو بزعبا أبورشن بزعبا تي هوموسيكشواليتي من تسألت إنسي قبر سودوما ونت نوعو بقى كاب لبي تاجيهو خماقوت كتر أخلها نايب حكي زنا أدي حد لو معلت جن أنت إنزلوا قداي أنت أيو أتي ناي تشارلي كيرك بتعمي أكار هاري ويدمات عدو controversial يبلو قاليهم زدقفو سبات اللو بتعمي قاليهم كا راسيس إنيرو زبلو سبات اللو حد بزعبا زي إيه كزارب مخنياتو كل زي أغلقلسنا ملو كخون أغلقلسنا بزينا أفا زخونا أفيتا زي ملو كخون بزعبا زي إقلخ بلي لمتين حجي أبتي positive نجار أبتي زنا أد نجار نتزا أمنلو أب سعدي سب بزعبا abortion بزعبا من تسألت إنسي بزعبا قبر السلامون نت بزعبا university بجوبو زمهرة تكالات دي مخانن نستات بمولو بزعبا بيت سب حنت ده نبصرح انت نبصرح خيدا قلعة تعبي توب قلعة بديك يدخلوا خلو زلوا صعبين تي بيت سب نحن أخول جنزب هاليو عقم تلو تقول سيتي أب جزا كوفيلا دك أحتعب خندلوا بزعبازي زاربو بزح فيديوهات رأي نايب حقي نيديو بخالق وجند ما أبزا فيديو زي رأيو موخ ملاسوكمين. And the Civil Rights Act, though, let's be clear, created a beast, and that beast has now turned into an anti-white weapon. DEI, it begs the question when you see a black pilot, you wonder, you say, I hope they are qualified. Dealing with somebody in customer service who's a moronic black woman. I wonder, is she there because of her excellence, or is she there because of affirmative action? It almost creates thought patterns that are not necessarily wholesome. No one really cares when it's HR managers. No one cared when it was, just kind of paper shufflers or even engineers. But now when it's like, wait, hold on a second. You're going to remove my appendix and you're a black lesbian. And I don't celebrate anyone's murder. Charlie Kirk did not deserve to be murdered. But I'm overwhelmed to see the nation's flag fly at half staff for a man who was a proud racist and spent his entire life sowing seeds of division and hatred into this land. And then these hypocrites with selective rage who are mad about Charlie Kirk but didn't say anything about Melissa Hortman and her husband when they were gunned down in their living room.
أبز فيديو زي دما أتسألمتي زلوا الرأي قرب كمتي مسو زي كيدي مستي أقلقلوتو زي كيدي مجمّر نجر مالت زعبة نجر نترامب مدقف حدا خريستيان بزحات أتناي ترامب مرجع بزحات كريستيانات نترامب خمنا حدا ناي أملاخ سب بأملاخ تمرت أجرهم بيصليلون يوصلون نيرهم نعي ناي بحكي نحفرن مخناتو كابتي أتساعد كابتي زنبرو تمرسي ما يبي حشة خون خلي قلنا أملاخ هاي نتسقعيو نا أملاخ أبدي كون نجر هاي نأتوه بقى عالم ويدمو أمريكا معو مريت أتو بكالب مريتش سلازينا برا سلازي نحنا أملاخ ليخو كاب أملاخ على أملاخ سلازاربه بزعب أملاخ سلازاربه سرحوا بملؤ ناي ترامب مس ناي أملاخ زتححز يكون كله نايت الماتي أوكي صبو صراحة الله تزبز حقن بيتسب مجنا بيتسب قفيف كادي بورت مقبار بيتسب مفللاي بزح نتهاجر زتأكم دا يكونس زقودي سلازي حدا كريستيان ناز سبزي كرقف عامل ناي حتو ملكت يزقبرو لأنا سلازي تشارلي ما زعابي نجر مجمّر نجر ناز سبزي كتابة قالو ناز سبزي بقى خم قنوع ما راح يجيرو كواسدو زجي جاي سلازي كونه كال كم زبز فيديو زرعنايو أبسألمتي زلو الرأيا نعملت أب جورج فلويد قتلوا موي كونن يلي ذكر آخر ግን قتلوا موي overdose كوين يكونن مويتو قبل ሰብ كخون خالي دراج وسيدو نيرو كخون خالي ግን أتي مقتلتو كسادو أبراخ نايتي بوليس كمتو كلنا فيديو زرعنايو بقفعي مويتو سلازي تسأليم سلازي خونة تراي كم عينت موخا حدا أقلقالي ناي أملاخ حدا كم زع عينت عبت سلوا زمت سب نزل نجرزي كأمن ولا بزعباتي حدا تسأليم بايلوت انترا أخوينو اللي تزاربو قرب مسوس زخيدا يكون سلازي كم إنتا مغنياتو أما تحف قدس نيشتي عشرنات نتعبي كبرا أملاخ تبلاشو يقول أمكب زموته تنصيا نتي قدوي كبور زخونه شتو يجنو يبل سلازي ناي تشارلد ما تي أغلقلوتو بمولو بخمد عينت زي كونه بتعمي كونتروفيرشال زخونه أكراخار زخونه كم عينت أكراخار نجر قرب مالت أشم قبرك حتى ملكت يتوكا دويلكا كتحسب دما يقبركا مخنياتو مجمّريا ناي بحق إن إيديو كم عينت سب بقى نتي زلو بدفرت مزراب مموقات سلسة زاربة سلسة موقوتة بزحات لازبيانت بزحات جايات بقى أنا بتحكي متأم كتري كالاي كابتي بهيوت خلو حجها أمس موتة بزحات سوات ناقويتا خمتو كتري ناي بحكي نأملاخ يمسجد أتا أقلقلوت ملوك خون جن كل جزء توم منفساوين نبهال أبوليتيكا هنا أدخلنا حق زخونة مخناتو بوليتيكا يكون الحاجات نحنا جن كنعمز نت بوليتيكا هنتقويو زبق عدي كنا نتحمق نجر كم حق جرنا كنم تأخلنا نعمل حدا منفساو خينو نهجدف زدقف تنا خينو السبز منفساو يكون مخناتو هجدف زقبرو زلو عمز رؤيو زرعي بقى زرعي حدا أماني بسنك امنتو إسران حدا عمت بزي فرد مأسر إذا عمتي سلازي نزي مخنياتو نكن دليلو أيقبان سلازي حدا أماني دقاف هكدف كخونا يكلني دقاف هكدف انتر أخوين إذا أمان زي حساوي حق إني يكونن شارل خالك أهمو أقلقالي كوينون كم ذا عينت سب كدقف نهم ذا عينت منقسي كدقف صبو أيكونن بحافشا جن ناي بحق يحزن أبسالسان حدن أدميو بخمسة عينت قفعي ممواتو مخنياتو نعو زتصبيو قلعت هالو تتصبيو هذا سبيت اللاتو كل جزء تتصبيو أبون أدن هالو حوات هالو عرفت له محزوت هالو سلازي ناي بحق يحزن بيتسبو
كله ملوء متصنع ندقو نبعلت بيتو نبونا ديو نمحالسو نعرفتون ملوء متصنع خجبر نأب أملاخ تصلوتي جبر نحنا ما كابزي كله تي أجلوتنا نأملاخ دس زبل منو عينت إن كان دايبلو كل سب قلت هالو أنا بزح قلت هالني نسخاتكم با لك حب بزح قلت هالو قد كنا تنفس عدل كبرنا خلو نعود تطعمنا جيجانا ندعربنا سب ندخلنا حق بهالنجر نحزنا خنكي أملاخ يدقفنا أملاخ زمنكم كل يبارك